الدوريات بالممارسة الامنية، اثناء الممارسة الامنية وركنوا باسكل دراجة راكنينه بين مال مخضر مسواك مخليه، اي وركن يم اسمه وطلع الولد ركنه وعلى التليفون ده يحكي بالتليفون. اي اكو من يراقب له ويا برا. اي فركنه، ركن الباسكل وعبر بالجانب الثاني، عبر بالجانب الثاني، والباسكل من جت الدورية مال الشرطة ترابط بالمرابطه فجروه على الدورية. والدور احنا بس عندنا مدني، طفل مدني شوية هم العصر كان قريب بالسيارة مال.